اكزامبل 2. السلام عليكم اخوان، كنتمنىكم تكونوا غادي مع بريباراسيون مزيان. المهم ندخلوا في هاد ليكزرسيس الثاني. كما قلنا في الاول قلنا لي زابور اون ناتور، هضرنا على لي زابور اون ناتور بزاف. نو لي زابور اون نيميرير. دونك اليوم غادي نهضروا على لي زابور اون نيميرير مع لي زابور اون ناتور، نشوفوا الكونطابيليزاسيون ديالهم. المهم عطيتكم واحد الغيكاب، قلت لكم ان لي زابور اون نيميرير خاصنا لا ليبراسيون المينيموم ليغال 25%. اون ناتور كونتر 100%، لا ليبراسيون كون 100%. نشوفوا هاد الكات على سوسيتي سوفار وان شاء الله يكون الخير. هادشي راه تجيب لي عادي حيت باقي ما دخلناش لي كا بارتيكولي. دونك شوفوا هاد ليكزامبل 2. لا سوسيتي انونيم سوفار est fondée le 1/4/1996 au capital de 1 million divisé en actions de 100 dirhams. Les apports sont constitués par des apports en nature comprenant un immeuble estimé à 150 000 dirhams. Donc terrain في واحد terrain تاع 50 000 dirhams. Un fonds commercial تاع 350 000 dirhams et des marchandises pour 100 000 dirhams. Des apports en numéraire pour 400 000 dirhams. Les versements en espèces sont effectués au compte bancaire ouvert au nom de la société. Adna, les frais de constitution dont le montant s'élève à 8 500 dirhams sont réglés par chèque bancaire. المهم هاد لي فري دو كونستيتيسيون قلنا ان تقدروا تكونطابيليزيو دو مانيير، سوا كوم ان شارج ولا سميتو ايموبيليزاسيون. نديرو حنا ايموبيليزاسيون لي شارج شويه ما فيها والو، عادي ها هي متنديروهاش ديما. المهم نمشيو نحسبو لي زابور اون ناتور و لي زابور اون نيمير. لي زابور اون ناتور عندنا terrain, marchandises, fonds commercial et immeuble. marchandise عندنا 100,000 درهم، نرجعو لينا نشوف marchandise عندنا هاي 100,000 درهم. اي فون كوميرسيال عندنا 350,000 درهم هاهي. و عندنا ان ايموبل وعندنا واحد terrain. المهم اون فالور هاي 150,000 هاي 150,000. دونك عندنا لي زابور اون نيمير عندنا 400. هذا تعطيني 600,000 درهم زائد 400,000. سمحوا لي قلت 400,000 هاهي. دونك هادشي كامل يعطينا الكابيتال ديالو هي 400,000 درهم زائد 600,000 درهم هي 1 مليون. هاي كيما عطاونا هنا في لينونسي 1 مليون. صافي ندوزو الكونطابيليزاسيون ديالهم. و ما عندنا هنا حتى شي انفورماسيون تقول لنا هنا راه واحد لاسوسي راه اون غوطار ولا شي حاجه. دونك راه نهار ليبراسيون راه تليبيراو لينا كاع لي زابور اون ناتور و دوك اون نيميرير. المهم قلنا هاد الكونت هذا 34 غير مره وحده اللي تيبان غير في البدايه تاع لا كونستيتيسيون. تديبيتا هنا و تكريديتا هنا، تيبان غير مره تتصولدا و ما تبقاش نديرو عاود مره اخرى. و كابيتال سوسيال شحال عندنا في المونطون تاع كابيتال 1 مليون. numéro de compte 111 et le contrepartie 1 million. المهم نمشيو سميتو لي ليبيلي ضروري تعاودو تكتبوهم. سوسكريبسيون دو كابيتال هنا اللي عطاونا سميتو البورسونتاج نقدرو نديرو بحال سوسكريبسيون ديال الكابيتال دو 25% ولا على حساب اللي قالوا لينا دو كابيتال. نقدروا نحطوه هنا على حساب لي زوبيراسيون اللي عندك و لي زانفورماسيون. المهم سوسكريبسيون دو كابيتال تنجيو هنا
تنجيو اول حاجه عندنا واحد ان ايموبل، عندنا واحد تيران فون كوميرسيال مارشانديز. نجيو تنحطوهم هنا. اشنو عندنا كش واحد نديرو فون كوميرسيال. انا ما حافظش النيميرو الكونج ديالهم، ضروري عودوا تشوفوا في بلون كونطابل باش تعقلوا على لي كونج. 22 30 واحد لو مونطون ديال 350 الف درهم كما قلنا. و تاني نشوفو ان ايموبل، هي كونستركسيون نحطو في بلاصه باتيمون. باب لو كونج 23 21. شحال قلنا في الباتيمون ولا الايموبل؟ عندنا 100,000 درهم. 100,000 درهم، وعندنا حيت عندنا واحد 50,000 درهم ديال التيران، هي 100,000 درهم هنا. باش نحيد هنا باش تحسب ليه 150 100 100,000 درهم. او تاني تيجي شنو كاين داكشي. او تاني عندنا التيران بلو مونطون. واخا انا سميتو ما خصو يجيو بالتتابع، انا لا قلبتهم شويه على حساب باش منديروش فيديو طويل. هو راه خصو يجي قبل من الباطيم. التيران عندنا 50,000. و تجي هنا قالك هنايا le versement en espèces sont effectués au capital bancaire ouvert au nom de la société. هما لي زابور en numéraire غيمشيو لا بنك نيشان. نديرو بعدا مارشانديز واخا نسيناها. كاينه مارشانديز 311. شو الكونت هو هداك مارشانديز. شحال المونطون؟ 100,000 درهم. 100,000 درهم. هذا تجي لا بنك. بحال ما هاد لي كونت تكونو محفوظين هادو تيخدمو بيهم بزاف. شحال تكون هنا؟ 400,000 درهم. كونتر بارتي شنو غتجي؟ غيجي هاد الكونت هذا باش يتصور انهم راه دخلوا عندي لا سوسيتي او اسوسي كونت دابور اون سوسيتي. خصنا نكتبو هذا اسوسي كونت دابور اون سوسيتي. غيجي 34 61 باش بلو مونطون ديالي ديال 1 مليون. باش هانتوما نحسبوه هنا باش نعرفو انه واش هادشي اللي درنا صحيح. هنا باش نحسبو نديرو لاصوم ديالو هنا واش تخرج لنا مليون. غنجيو نديرو ايكال، غنديرو فونكسيون سوم، غنديرو اونتر بارونتيز، غنشدو هاد لابلاج هادي، غنسدو القوس غتعطينا 1 مليون. المهم هادشي اللي درنا هنا راه صحيح. المهم كاينه ليغاليتي غنحيدوها. صافي. المهم اخوان خصكم تشدو ان هاد لي كونت هادو سين اللي ليبيراسيون توتال، ليبيراسيون دو كابيتال توتال. المهم خاصكم تشدو ان لي زابور اون ناتور تا هما اللي عندهم. المهم كونطابيليزيو دابا الفخي دو كونستيتيسيون. لي فخي دو كونستيتيسيون ضروري تا هما. المهم راه لا داج راه نهار لا كونستيتيسيون راه دير كلشي. نديرو لا داج، غنديرو دي فهمتي ملي تكون ميم دات نديرو غير دي مبقاوش نعاودو نفس لا داج. فخي دو كونستيتيسيون شحال قلنا فيه؟
عندنا لي فrais de constitution عندنا 8500. هاي المهم frais de constitution هو 211 باش تخلص par versement je pense sont réglés par chèque bancaire versement ولا chèque bancaire بحال بحال بنك المهم لا بنك دير المونطون هنا تديرو الشيك صافي الا كان نيميرو تشيك ضروري تدير نيميرو تشيك هادشي مفاتكش صافي هادشي اللي كاين الاخوان. انا راه مكاين لا غوطار لا والو ولا هذاك ليبراسيون باغ فراكسيون تتليبيرا واحد 25 ولا 50 ابري عاد تتليبيري لابور لي با. مهم هذا نديرو في كاخرى صافي هادشي اللي كاين هو كلشي مقاد. المهم سميتو هاد ليكزارسيس نخلي لكم كوريجي ديالو في الديسكريبسيون ولا في لي سيت ويب ديالنا راه تلقاو كلشي